كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. توحشتكم بزاف بزاف. فيديو جديد وبصحه فطوركم، بصحة فطوركم وبصحه سحوركم. المهم حيت ما عرفتش هذا الفيديو متى غنحطو لكم. المهم يلا فطرنا وقلت ضروري غنشارك معكم واحد الحاجة مفيدة مفيدة مفيده. المهم هذا الفيديو راه ماشي اشهار، راه ماشي اشهار، وقسما بالله ما اشهار، باش ما تقولوش هند كتكذب علينا هزت ال produit عند شي حد دايرة اشهار. هذا ماشي اشهار، كون كان اشهار الخوت غنقول لكم، راكم عارفين انا عندي نيشان. المهم الخوت فيديو جديد على اللحسه الصحراوية ديال الدار وبمواد طبيعيه. يعني خليني من داك اللحسه اللي كيديروا لك فيها الفانيد، كيعجنوا معاها الفانيد ديال الدقة وكيعجنوا معاها الفانيد، اي انواع ديال الفانيد كيعجنوا معاها وكيعطيوه لكم ولا كيخلطوها بال sirop. هذه طبيعية 100%. هادي ياكلوها اللي كيرضعوا، ياكلوها عيالات، ياكلوها الرجال، الدراري الصغار، ومفيدة مفيدة بزاف. وانا خديت منها مورا الولادة ديالي، كنت عافيت بزاف بزاف، وليت غير مريضه، وليت غير جالسة، ولكن خديتها الصراحة كتعطيني مفعول زوين ومصايبه في الدار وعلى يد صحراويه، مراة صحراويه. خليني من دوك الدريات اللي غير هنايا كيشدوا يخلطوا لكم المكسرات ويقول لكم هاكا كول لحسة. هذه راها لحسة، اللحسه لا البنات كتكون من اعشاب طبيعية ومن مكسرات ومخلطه بالعسل الحر، يعني طبيعية 100%. واذا قلت لكم انا طبيعية طبيعية، ما عنديش نكذب عليكم. شوفوا الشكل ديالها كي داير، شوفوا ال finition، شوفوا الديكور ديالها كي داير، راه باينة. كون كنتو حدايا كون عطيتكم الذوقه، مذاق غزال. ومني كتشموا الريحة ديالها، ماشي ديك الريحة المجهده اللي كتعرفوا مع كتحل كضربك واحد الريحة مجهده كتقهمك، زوينة وكتفتح الشهية 100%. هذه انا واخده منها. المهم عندي السلعة ها هي، يعني البنات اللي باغيين اللحسه ها انتم سمعوا التليفون باش ما تقولوش كنكذب عليكم على الستوريات كيصيفطوا ليا. البنات اللي باغيين اللحسه، اللي باغيين اللحسه راه التوصيل لجميع المدن. راه المراة اللي خدامه معايا صحراويه راه تصيفط لكم لاي مدينة فيها نتوما، كازا، محمديه، المهم اي مدينة كاين التوصيل. المهم البنات لحسة طبيعية وما غاديش نحتاج نكذب عليكم، وماشي اشهار، نعاود نقولها ماشي اشهار. المهم البنات اللي عندي في انستغرام وشراو عندي راهم عارفين وجربوها وراه كيشكروا. بنخلي لكم سكرينات، غنخلي لكم سكرينات باش تعرفوا ان المنتوج فعال 100% ومضمون ولا ضمانتي، يعني ما فيهش شي اضرار. تاكل شي وحده تقول لك اضرني ولا زعما ممنوع عليه خطر، يعني على المرضعات اللي كترضع ولا. المهم انا الحوامل ما نقولش لكم الحوامل ياكلوا، حيت في اعشاب اللي كيرضعوا عادي، في اعشاب طبيعية، ماشي شي حاجة كيف ما كتعرفوها يخلطوها فانيد ولا ب sirop ديال النعاس ولا ب sirop ديال الدقة. لا، هذه طبيعية فقط من المكسرات واعشاب طبيعية. الاعشاب الطبيعية اللي حنا كنستعملوهم في المنازل ديالنا، يعني ما عندكم مناش تخافوا. واللي مصايبها صحراويه، يعني كون كان فيها شي عشوب اخر ولا شي فانيد غادي نقولوها لكم، غنقول لكم البنات بعدوا منها، البنات ما توافقكمش، راه هذه راه فيها اعشاب ولكن طبيعية 100%. وخداو منها البنات اللي عندي في انستغرام غيشوفوا هذا الفيديو راه يخليو كومونتيرات، خداو منها بزاف. المهم البنات هاد القرعة فيها كيلو وكاينه القرعة تاع نص كيلو. المهم انا قلت لكم هذه فيها كيلو، يعني تقدر تضرب لك حتى شهر ونص، شهرين. كتضربي معلقه في الصباح على الريق ومعلقة في العشاء قبل من الماكلة، هذه قبل من الماكلة باش انها تفتح الشهية. غير ضربي ليا المعلقات منها، هذه الطريقة يعني الفعالة اللي غنقول لكم. ضربي ليا المعالق منها لاله قبل الفطور على الريق، تفيقي غسلي فمك غسلي وجهك وكل ليا واحد جوج معلقات ولا معلقه، ما عندكش مشكل. شحال من معلقه كليتي ما كاينش مشكل، ما فيهاش ضرر انها طبيعية. ضربي ليا معلقات منها لاله وفطري ليا وكولي ليا مزيان وتغطي ليا مزيان لاله، ونعسي ليا ورا الغدا. عاوتاني في العشاء غضربي واحد المعلقة ولا جوج قبل من الماكلة وتصبري واحد الساعة وتعشي وضربيها ليا بنعسه. وقبل ما هادشي قبل ما تستعمليها تعبري باش انك غادي تشوفي الفرق وتقولي درا ما كيكذبوش، ما كاينش الكذوب، انا ما كنجيكم نيشان direct. يعني تعبري قبل ما تستعمليها وشوفي شحال فيك من كيلو، ومن بعد سيمانه نعطيكم اسبوع عاودي تعبري وشوفي شحال ولات فيك من كيلو بالاستعمال ديال اللحسه. صراحة كتفتح الشهية، غير درتي غير معلقه صغيرة ذوقتي شي واحد غتحليه الشهية، غير معلقه صغيرة كليتيها صافي كتحلك الشهية. المهم انا دابا كنهضر معاكم حيت انا اللي نبغيه لراسي نبغيه لكاع الناس، يعني شي حاجة مفيدة راه مفيدة. المهم كيف ما وريتها لكم فيها الشكلاط، اللوز، زريعه الكتان، كلشي سميتو الزبيب، هادشي اللي كيبان من الفوق. المهم finition زوين كيف ما كتشوفوا. هذه هي القرعه، هذه فيها كيلو، راه غتبان لكم بحال هكا صغيره، راه كبيرة وثقيله. المهم البنات هذه حليتها، اما ديال البنات الاخرين اللي يعني sur commande ما غاديش نقد نحلهم، وريتكم غير هذه محطوطة عندي في الدار ومحلوله. المهم راه كاينه السلعة، اللي بغاها مرحبا به، يدوز عندي الانستغرام هند-اسماعيل 77، هند-اسماعيل 77، هند اسماعيل 77، راه غنطلع لكم في انستغرام. تواصلوا معايا، ما عليا اختي غير نقيدك ونقيد العنوان ديالك، توصلك كيلو ولا قاعدة نسكيلو حتى للدار. المهم انا وريتكم البنات، حيت انا شي حاجة فيها منفعه غنبغيها كاع البنات، شي حاجة اللي يعني فيها الضرر ما غاديش نشاركها معاكم. راكم عارفين شحال هادي فاش يلاه حليت القناة ديالي قبل ما يمشيو ليا الفيديوهات كنشارك معكم يعني produit ات مفيدة. بالنسبة للناس اللي متبعيني في انستغرام راه يوميا كنحط لهم شي حاجة زوينة، بحال شي حاجة كتلاقي الشعر، بحال شي حاجة ديال البشرة يعني مفيده، شي حاجة اللي لاقت ليا كنشاركها معاكم، ما لاقتش ليا ما كنشاركهاش معاكم. وشحال من وحده كتسولني وكتقول لي ما بغيتيش تقولي لينا. اختي انا الحاجة اللي ما كانتش وافقتني ما غاديش نشاركها معاك. المهم البنات بارطاجيو هذا الفيديو مع صحاباتكم، ما تكونوش مسمومات وما تقولوش هي الحكاره دايرين هذا الفيديو راه باغا تدخل فلوس على ظهرنا. انا ما عنديش مشكل في هذا الفيديو بالنسبة للبنات اللي كيعانيو من النحافه. المهم هذه راه مفيدة لزيادة الوزن. المهم انا نقول لكم فوائد ديالها: زيادة الوزن، فتح الشهيه، علاج القولون العصبي، علاج بومزوي اللي عندها بومزوي وما خلاهاش تغلاض، بحال الراجل حتى هو عنده بومزوي ما كيخليهش تغلاض. اللي عندها بومزوي مزيان لك، مزيان لك هاد اللحسه. اللي عندها القولون العصبي مزيان لك هاد اللحسه، تغلاضي واخا تكون ماشي كتعصب اختي مزيانه، كتفتح الشهية، زيادة الوزن. صحاب la salle اللي كيترينيو مزيانه ليكم، صحاب la salle ضروري كياخذوا شي منتوج ضروري لزيادة الوزن، باش انهم في نفس الوقت كيزيدوا في الوزن وفي نفس الوقت كيخدموا على الذات ديالهم. المهم هي مزيانه، مغذيه للبشره، زوينة بزاف. ها انتم شوفوا راه الشونتيه زوينة بزاف، ما غاديش نكذب عليكم وما غاديش ننافقكم. المهم كنتمنى هذا الفيديو يكون وصل كاع البنات، وكنتمنى منكم البنات تبارطاجيوه مع صحاباتكم في المغرب كامل. ما عنديش مشكل، غادي ندير لكم التوصيل في المغرب كامل، وراه ماشي انا اللي مصايباها باش ما نكذبش عليكم، مصايبها السيدة صحراويه. تواصلت معاها دابا مده وبغيت نشري ليا، والصراحة تاقت فيا وقالت لي ها كاين السلعة وبيعي، انا ما عنديش مشكل. قالت لي داكشي اللي غنبغي راسي غنبغيه لها. مسكينه صيفطت لي السلعة وغير شافتني وشافت وجهي قالت لي والله ما غادي نخبي عليك السلعة، انا غنصيفط لك السلعة. قالت لي باينة غير من وجهك ما غاديش تاكلني في راسقي. قلت لها مرحبا، صيفط لي السلعة. وليت خدامه انا وياها بشوية بشوية، ولينا كنبيعو ونشريو والحمد لله. وغاده وصدقوا عندنا clients، صدقوا عندنا الناس بزاف، صدقوا عندنا الناس بزاف صراحة، ودرنا page. المهم ها هي غاده، يعني الحاجة ملي كتكون مضمونه وفيها منفعه كيوليو عندك clients وشي كيقول شي وكتكبر العائلة. المهم البنات اللي بغيت نوصل لكم راه وصلكم، وكنتمنى انني ما تفهموش هضرتي حيت انا كنزرب، واحد الفيديو غادي كيزرب دغيا، خاصني دغيا نوصل لكم معلومة. المهم راه انستغرام غنخليه لكم من الاول حتى الاخر هنايا، اللي بغات تتواصل معايا، والثمن جد مناسب، واللي جاها غالي نقصوا عليها. ومرحبا بكم البنات، انا ما عنديش مشكل، المهم انكم تشريو بالثمن ديال السيدة، انا ما عنديش مشكل. المهم انا كلشي غيغلاض وكلشي غتوافقوا اللحسه. والبنات اللي خداو راهم الصراحة نخلي لكم كاع الانستغرام ديال الدريات اللي خداو عندي وسولوهم غيقولوا لكم النتيجة. ومرحبا بكم، واللي بغى ياخذ مرحبا به يتواصل معايا، نصيفط ليه السلعة للدار، ما عنديش مشكل. المهم البنات السلام عليكم، وكنتمنى هذا الفيديو تبارطاجيوه، غتكوبيو ليا ال lien قلت لكم كنزرب، غتبارطاجيو ال lien وغتكوبيوه وغادي تصيفطوه مع الدريات صحاباتكم العائلة اللي بغات تلحس دوز عندي، وثمن جد مناسب وما خص الخاطر حتى وحده. الله بالسلامة عليكم، وكنتمنى المعلومة توصل، واللي بغات شي حاجة ديال الشعر اي حاجة تواصل معايا، مرحبا بكم، السلام عليكم.